الفن هو التعبير عن المشاعر الإنسانية والأحاسيس البشرية من خلال الخطوط والألوان المتجانسة والمتضادة التي تمزج بصورة موحية تسر الناظرين. وقد كانت التعبيرية من أهم التيارات الفنية الحديثة التي غمرها بريق الضوئية والواقعية، بحضور العديد والعديد من الفنانين التشكيليين والمهتمين بالفن التشكيلي ومتذوقي الفن. تم افتتاح المعرض الجماعي للفنانات غادة أبو حديد ومها حسن عثمان ونادية الخولي تحت عنوان سرديات، وذلك بإحدى قاعات الفن التشكيلي بالقاهرة. لوحات المعرض متعددة الخامات والتقنيات والألوان. اشتمل المعرض الجماعي سرديات على حوالي 50 لوحة فنية تشكيلية متعددة المقاسات والخامات والتقنيات والألوان، إكريليك وزيت على التيوال. يتميز المعرض بعدة مدارس فنية من المدرسة التأثيرية إلى المدرسة التعبيرية والتجريدية. يقدم هذا المعرض سرديات تم نقلها من خلال تعبيرات شكلت عالم متماسك متخيل تحاك فيه صور الذات عن ماضيها بكل ما تحتويه من ذكريات ونزاعات وخفايا يصوغها فهم الحاضر بتعقيداته، فيمكنها إثارة المشاعر وإثارة الأفكار وتحدي المعتقدات، مما يجعلها شكلا قويا من أشكال التواصل والتعبير. فمن هذا الخليط تنسج حكاية هي تاريخ الذات لنفسها وللعالم. احنا مسمينه سرديات. فكرة الاسم جت ان احنا كثلاث فنانات، احنا الفنانات اللي موجودين، انا وغادة ابو حديد، نادية الخولي ومها عثمان. كل واحدة مننا كفنانة ليها اسلوب مختلف شوية في الشغل، فحبينا ان احنا نعمل كلمة سرديات اللي هي بمعنى حكايات عن نفسنا، حكايات عن ماضينا، عن أفكارنا، معتقداتنا. كل واحدة أخذت الفكرة ونفذتها بالأسلوب اللي هي بتتعامل بيه في اللوحات بتاعتها. هو السرد ده نوع من أنواع اللي هو بالإنجليزي ناريتيفز، اللي هو بنحكي حكايات. الحكايات دي دايما بتبقى تنبع من شخصية كل واحد واللي هو فات فيه في حياته،
احلامه، وازاي ان هو شخصيته بتتاثر بيها، وبيبتدي ان هو يطلعها في عمل فني في نوع من انواع التواصل مع احاسيس ومشاعر. كأي عمل فني، أي عمل فني لازم إن هو بيبقى فيه نوع من أنواع مشاعر وأحاسيس الفنان اللي هو بيعمله منعكسة في اللوحة. الأعمال بتاعتنا كلها بتميل إلى أسلوب بيتنوع ما بين التأثيري للتجريدي أو التجريدي التأثيري. كل واحد بيستخدم خامات يعني اللي هو بتريحه في الشغل. انا عن نفسي كغادة بستعمل دايما الزيت، بحس ان انا يعني هو اكتر حاجة خامة بتريحني. في ناس بتشتغل بفكرة الكحت والتكحيت في الورق. بس العامة يعني الشغل كله تقريبا بيتجه للاسلوب التجريدي، اللي هو بيميل الى ان هي الصوره ما تبقاش واضحه قوي في معظم الاعمال. اللي بيبقى مهتمين قوي بفكره اللون، حساسيه الفنان تجاه اللون نفسه، الطبقات، ازاي ان احنا بنعمل طبقات في اللوحه، هارموني الالوان. ده يعني مينلي هو الشغل بتاع الفن التجريدي. من خلال لوحاتها تحاول الفنانة التشكيلية غادة أبو حديد استكمال رحلتها مع المرأة المصرية والتعبير عما يجيش بداخلها، وأنها منذ أن تخرجت من الجامعة الأمريكية تفرغت لدراسة فن التصوير الزيتي، والتحقت بعدد من مراسم الفنانين التشكيليين وشاركت في العديد من المعارض الفنية. في لوحات معرض سرديات وعبر رحلتها الفنية تنقلت الفنانة التشكيلية غادة أبو حديد بين العديد من الاتجاهات والمدارس الفنية المختلفة، لأن المرأة كان شغلها الشاغل، إضافة إلى مفردات مثل الطائر والتفاحة، وهو ما تجسد بشكل كبير في لوحاتها والذي حاولت فيه إيصال رسالتها، كما في لوحة الكوتشينة. والسمة الغالبة في لوحاتها اهتمامها بالمرأة وما يدور حولها في العالم المحيط بها. لوحات معرض سرديات لوحات بين التأثيرية والتعبيرية والتجريدية، واستطاعت الفنانات نادية الخولي والفنانة مها عثمان والفنانة غادة أبو حديد أن تمزج بين طاقاتهم البشرية وبين طاقة اللون
الذي استخدم بشكل وصفي للتعبير عن مفردات بسيطة وسائدة بعيدا عن الموضوعات القصصية أو الأدبية أو النفسية، مستغلين بساطة موضوع اللوحة للتركيز على تعقيد التقنية المستخدمة، والتي مزجت بين كلاسيكية الخطوط والظلال وبين حرية استخدام اللون في تحقيق الأصالة والمعاصرة. احنا هنا في معرض سرديات، احنا 3 فنانات في المعرض، غادة أبو حديد ومها عثمان وأنا. وطبعا العنوان مبين ان احنا بنحكي حكايات مختلفة، وده يدل على انه اسلوب الفن عندنا او التصوير مختلف. انا هبتدي اتكلم عن نفسي. انا برسم، يعني عندي 2 ستايلز او يعني اسلوبين مختلفين. عندي لوحات بيبقى فيها تصوير للريف المصري، او ممكن يدي الاحساس انه برضو البيوت بتاعت سيوة. بهتم قوي طبعا بالروح المصرية في اللوحات دي وبالالوان، وواضح انه في دفء في اللوحات وفي شمس جامدة، وفي نفس الوقت القبب اللي هي حاجة احنا معروفين بيها. في نفس الوقت عندي اسلوب تاني اللي هو ممكن يكون تجريدي. وطبعا الفن التجريدي ما بيبقاش قوي، بتبقاش الرسالة واضحة، هو بيبقى الأكتر إنه بيبقى إحساس معين الفنان بيحاول إنه هو يوصله، وبالنسبة للمشاهد كل واحد هيقدر يترجم أو يفسر الرمز اللي موجود في اللوحة. اللوحات دي التكنيك بتاعها استخدام السكينة، وكل شغلي كانفاس على زيت على كانفاس. ويمكن التجريد اداني الجرأة ان انا اعمل على احجام اكبر، لانه بيديني حرية اكتر في التحرك في اللوحة، وبقدر اعمل حاجات يبقى فيها الرمز باين بشكل اوضح، وفي نفس الوقت بيبقى باين قوي اختيار الالوان، بيبين المود بتاع اللوحة ايه. عندي لوحات ممكن تكون فيها نوع من الغموض، بستعمل فيها البنيات والأحمر الغامق، وفي لوحات تانية فيها نوع من البهجة وفيها ألوان ممكن تكون متناقضة خالص مع البني، فيها أصفر، فيها تركواز، فيها حاجات تانية مختلفة. لكن المهم إنه الشعور أو الإحساس بيبقى واصل للمتلقي لما يتفرج على اللوحة دي. شاركت الفنانة التشكيلية نادية الخولي بمعرض سرديات بعدة لوحات، واتسمت لوحات الفنانة بالتعبيرية والتجريدية، لوحات حول الطبيعة في واحة سيوة من منازل وقباب بأشكالها المميزة وأشجارها وجبالها وأجوائها وألوانها الساخنة.
لوحات تعبيرية تجريدية. والتعبيرية التجريدية هو مذهب في الرسم نشأ في الولايات المتحدة الأمريكية خلال الخمسينات من القرن العشرين، ويقوم على نظرية تقول بأن الألوان والخطوط والأشكال إذا ما استخدمت بحرية في تركيب غير رسمي أقدر على التعبير وإبهاج البصر منها حين تستخدم وفقا للمفاهيم الرسمية أو حين تستعمل لتمثيل الأشياء. الفن التجريدي هو من أنواع الفنون البصرية الذي لا يحاول تصوير الواقع المرئي بدقة، أي لا يصور أي شخص أو مكان أو شيء في العالم الطبيعي، بل يستخدم عوضا عن ذلك الأشكال الهندسية والألوان والعلامات الإيمائية التي ليس لها مصدر في الواقع لإيصال الفكرة، أي أنه يعتبر فن عشوائي يدور حول استكشاف الشكل واللون، ويطلق أيضا عليه الفن الملموس. أما بالنسبة للفنانة الثالثة للأسف هي مش قادرة تكون معانا النهاردة، مها عثمان. هي بنت الفنان الراحل حسن عثمان. الحقيقة لوحاتها تتميز بحساسية شديدة جدا. هي الستايل بتاعها ممكن نقول عليه تأثيري وتجريدي في نفس الوقت. عندها حساسية كبيرة قوي في استخدام اللون، في استخدام حركة الريشة، في انسيابية في الألوان، في تناسق، وفي نفس الوقت في عمق وفي رسالة واضحة. وكل ما الواحد بيبص للصورة بيحس ان الصورة بتكلمه، بيحس ان الصورة بتقول له حاجة. اللوحة ما بتبقاش صامتة يعني.
لوحات الفنانة التشكيلية مها حسن عثمان لوحات تعبيرية تجريدية ذات تكنيك خاص وقدرة على استخراج القيمة الجمالية بأسلوب مميز متدفق، تعبر عن ذاتية متفردة تجمع بين أصالة الماضي وحداثة الحاضر. الحالة النفسية للفنانة لها عامل مؤثر على لوحاتها الفنية، ليست الحالة السيكولوجية فقط، إنما الزمن له فلسفته الخاصة عندها. الزمن في لوحاتها الفنية يحدد أهدافه في بناء الفكرة والمعنى، لذلك لوحاتها تتسم بالتجريدية التعبيرية في قالب من الصيغ الجمالية. الفنانة التشكيلية مها عثمان تهتم بإبراز الصيغ الجمالية من خلال مرونة الخط والعناصر والألوان والكتل، فضلا عن التكوينات الجمالية التي تصاحب العمل الفني. اللوحة التجريدية عند الفنانة مها تحتوي في باطنه على دلالات جمالية مؤلفة من شفرات تأويلية أو رمزية، كما يحوي في ظاهره على إشارات رمزية ذات معنى. ومعرض سرديات للفنانات نادية الخولي وغادة أبو حديد ومها عثمان.